Salam alaikum. Toujours le cadre de la révision de la chimie. كملنا avec un concours ديال جامع الزهراوي أبو القاسيس. Étude d'un couple acide-base, la mesure de pH d'une solution S1 d'acide lactique de volume V, de concentration C et de pH qui est 2,95. Donner la constante de couple acide-base Ka 1,41 10-4. 10-0,95 واللوغ de 1,41 واللوغ 5,3 المهم هادشي مدونيات. Le taux d'avancement final de la réaction de l'acide lactique avec l'eau donné par. Voilà, nous avons déjà, c'est quoi je me question, on va dire la question 21. Donc, taux, il y a 10 moins pH sur C. Le pH, c'est quoi? Le pH, il y a juge facile à 95 où C est égal à 1, 10, 1, 10, 1, 10 moins 2. 1, 10 moins 2. يعني taux égal à 0 moins 0. 95 يقدر يعطيها لك ويعطيك المقلوب ديالها. هو عطيها لك هنايا 0.11. فوالا هنا كتجي تشوف هنايا لا فالور اللي عندك هادي هي نورمالمون هادي هي 1,12 10 moins 1 ولا هي 11,2 10 moins 2. إلا بغينا بالبورسونتاج هنا مكاينش بورسونتاج دونك هنا 1,12 1,12 10 moins 1 كاين 1,12 10 moins 3 1,12 moins 4. إذا غتكون الجواب ديالنا هو هذا. L'expression de la constante de couple, il y a 10 moins pH, c'est A 10 moins pH, ou 10 moins de pH, c'est A 10 moins pH, plus, on a 10 moins pH. Voilà la question باينة بالنسبة للأسيد معلو كتساوي ليا K هي QR à l'équilibre كتساوي ليا A moins fois HA d'après l'équation de l'acide avec l'eau. Donc Q égale à QR équilibre هي H تضربو plus au carré. هادشي مخصك ديرو في كونكور بحال هكا. كونكور خصك تعطينا العلاقة تكون حافظها. هي 10 moins de pH sur CA 10 moins pH يعني مخصوش خصك تكون تبقى ديمونطري يعني العلاقة تكون عندك واجدة. الوغ الجواب اللي صحيح هو هذا. الوغ ليسبيس بريدومينون دون لا سوليسيون واش هو لاسيد واش هو H3O+, ولا باش ولا باز واش هو C3H5O3-. بيان سور عندنا هنايا pH هي 2,95 وعندنا كا هي 1,441 يعني علين واحد 3 ياك ونقارنو بيناتهم ونشوفو نورمالمون باش نعرفو شكون هو لي بريدومينون. بي كا هي موان لوغ ديال هي موان لوغ ديال كا هي موان لوغ 1,41 10 موان 4 هي موان لوغ ديال 1,41 بلوس 4 لأن موان لوغ ديال 10 موان 4 هي 4. ديجا عندنا كا عطانا هو هي هادي وعطانا هو اللوغ ديال 1,41 هي 0.149 هي 4 موان 0.149 غتجينا شي هي 0.15 هي 3.95 85. ولو أن البي اش شحال عندنا البي اش هو 2,95 هو صغر من لا فالور ديال بي كا دونك لاسيد بريدومين. فوالا نتا في السما كاع باينة بيسكو ميليو اسيد راه غادي تكون دابا لو سامبل C3H6O3
Voilà, dans le premier exercice, on a fait question, le mélange obtenu, on a un volume VA, 40 ml de solution 10-2, et le volume VI5, d'une solution de OH-, de concentration 5-10-2. Donc, le mélange obtenu est une solution acide, basique, tampon, la valeur de pH est égale à 4,1. Alors, هنايا كتلاحظوا معايا بأن C 10-2 fois 40 غتجيني هي 40 10-5، وهنايا عندنا 5 10-2 فوا الفوليوم ديالو، يعني جينا 25 10-2 هي 25 10-5، اللي غيكون ليميتا هو OH-، يعني غتكون عندنا لا باز و لاسيد او ميم طون كاينين. يعني ما عندي باش نعرف شكون اللي عندنا بريزون، شنو غادي ندير في هاد الحالة، نكتب ليكواسيون ديالي هي لا ديال لاسيد زائد اش او موان كيعطيني ان موان زائد اش دوز. هادي قلنا هي 40 10-5، وهادي هي 25 10-5، تجيني هي 4 10-4 موان اكس ماكس، هادي هي 2,5 10-4 موان اكس ماكس، وهادي اكس ماكس، هادي زيرو وهادي هي زيرو. الوغ نشوفو البي اش شحال كيساوي لنا، هو البي كا زائد اللوغ ديال ا موان على اش، هادشي كلو كامل كنديرو في كونكور. بي كا هي 3.85 بلس اللوغ 81 بلس اللوغ ديال ا موان. شكون هي ا موان؟ هي اكس ماكس. اكس ماكس قلنا شكون هي غتكون عندنا، هي اكس ماكس سور سي ا في ا موان اكس ماكس. اكس ماكس قلنا علاش عندنا 40، جو فيريفي واش عندنا 40 ولا لا. قلنا هنا عندنا 40 فوا 1 10-2 هي 40 10-3، 1 10-2 هي 50، يعني هي 40 10-5. هنا 5 10-2 فوا 5 ميلي، يعني هي 25 10-5. فوالا، نمشي نشوف انا البي اش شحال كيساوي ليا. هذا هو المهم، غتجيني البي اش ايكالا فوالا، غتجيني البي اش ايكال 87 بلس اكس ماكس قلنا هو 25 10-5، 40 10-5 موان 25 10-5، غتجيني 87 اللوغ ديال 25 سور 15. فوالا، هي اللوغ ديال 5 سور 3. 5 سور 3 جو بونس عطاها لنا، هي 5 سور 3 هي 749. 749 هي 4,1، لا هي 4 قريبة عليها. دوك رجعو لي كيسيون اللي عطانا هو هنايا، قالك واش اسيد سوليسيون اسيد. وي، انا قالك في الاول لو كون اكوشي لا او لي، يعني يقدر يكون عندنا بلوزيغ ريبونس لي ما جوست. Alors, en passant aux vitamines C, vitamine C عندك les zones de virage ديالو هداك الشيء. On prépare une solution d'acide ascorbique de 6,6 C6H8O6 de concentration Ca d'un comprimé dans 100 ml de l'eau distillée en dose, un volume Va égale à 10 de solution S par une solution aqueuse d'hydroxyde de sodium de concentration CBI 1 10-2. La courbe représente sur la figure la page 2.2 dans l'évolution de pH en fonction du volume versé. Le volume versé à l'équivalence هو VVE égale à 6. نمشي نجبدها من لاكورب ديالو،
لاكور ديالنا شحال هي؟ هنايا جاية تقريبا شي 13. هو قالك أنا شحال، قالك هنايا الفوليوم 13.6 هي هادي دابخي لاكورب هادي مفيهاش مشكل. الوغ PKA هنايا عندنا هنايا PKA غادي نجبدوها من سميتو، نقول 14 لا موتي ديالها هي 7، هادي هي 1 وهادي هي 8 ديال 6، 7 غتكون هنايا إيكات إيكالك. شنو عطينا هنايا 7 6 3 8.8. دونك شنو استعملت هنا؟ استعملت لا دومي إيكيفالونس. شنو هي لا دومي إيكيفالونس؟ هي تكون عندك أسيدي في بي إيكالا في بي سور دو، كيكون عندنا البي اش إيكالا يعني بيكا، يعني نقدر نخرج البي اش والبيكا ونساوي. قلنا عندنا هي 13.6، غتجيني هي 6 هي يعني هنايا هنايا 6 2 4 6 13.6 يعني هي 7.8. هنا هي أنا قلنا 6 هي 5 sur 2 هي 0.4 هي 6.4 هنايا 6.8 هنايا 7.2 هنايا 7.6 هي في هاد الكوتي هذا جاية شي 4 إيكالك. المهم خصها تجي، المهم هاد ديالها بعرف اللي كاين. معندناش شي طريقة واحدة أخرى باش نحسبوها، من غير بغينا ناخدو شي بي اش معين كيلكونك ونخرجوها، بحال اش كنديرو مثلا تاخد شي فالور مثلا ديال بي اش، بحال دابا هنايا عندنا 6 مع لاصقة 4 وندير نخدم افون ليكيفالونس. افون ليكيفالونس قلنا اش كيساوينا البي اش كيما درنا في هاد ليكزارسيس هذا. هو في هاد ليكزارسيس تا هو هذا دوزاج، غنجينا هي بي كا ا زائد اللوغ ديال ان موان على اش ا، تجينا هي بي كا ا زائد اللوغ ديال اش ديال اكس ماكس سي ا في ا موان اكس ماكس، وهادي غتكون هي سي بي في بي. في بي شي فوليوم ونعوض. مي لا دومي ايكيفالون زعما راه امبيكابل، يعني راها خيرها كاع ما غاديش تلقى فيها شي بروبليم. بيان اي الوغ قالك الفيغ دو لانديكاتور كولوري كونفونابل. انديكاتور يعني ديك الساعة غادي تاخد لي طونجون ديالك هنايا، دوسون طونجون ديالك هنايا بيربونديكولار عليهم، تعتبر هاد لا سيكسيون هادي على الميليو ديال هاد لا سيكسيون هادي هو اللي غيتقاطع. شحال تما جاينا هي 8. نتوما غادي تكون عندكم لا غاكل شكون هو اللي جاي تقريبا فيه 8، عندك غيكون هو هذا l'indicateur convenable هو اللي qui contient le pH à l'équivalence voilà dans la zone de virage et l'indicateur coloré. alors يكون قلنا هو الغوج دو كريزول. La masse de l'acide ascorbique présent dans le comprimé. La masse ملي غنجيبو la masse ديال الكومبريمي هنا هي النوبر ضمور في لا ماس مولار على الريفيزيون دايرة معاكم. سي اف الفوليوم فين دوبنا سي غنجبدها من سي بي في بي او سور في ا. بغيت حاقر في لينونسي قالك اسيدي
W9 de 100 mètres. CB il y a 10 moins 2, VA il y a 10. Voilà. Il y a 10 moins 2, il y a 13,6. Il y a 10 pour le volume, il y a 0,2. La masse molaire, je pense, 90 واقيلا ولا شي حاجة بحال هكا. La masse molaire donnée هي 176. 176. Voilà, هنايا 10 moins 1. 10 moins 1. 10 moins 2 ها هي. هي 2 في 13,6. 176. عطينا نشوفو شي indication pour faire le calcul. Voilà. Aucune indication de calcul. شحال دابا عطانا هو هنايا لي فالور بوسيبل اللي غيقدر يكون عندك. عطانا 479 500. فوالا معنديش حل اخر. هادي هي 10 موان 2. هادي هي دي 26. دي 26 غادي تجيني هي 27,2. 176. 176 36. 6 في 37 45. 10. 7 42. 49 و4 هي 53. 53 هي 12. هي 2 12 14 15 و2. فوالا جينا هي تنديكاليها هنايا ديما تجينا 5 هي 6. هادي هي 7 5. هي 5 8 3. 300. هنايا شحال عاطينا 452 500. كندير شي ايغور في الكالكول. Je peux le refaire. Voilà. 272 fois 177 جينا هي 400. فيرغول 2. هادي 82 هنايا جينا 478 مليغرام. ضروري من الحسابات مبو غيان فير. هاد لابارتي هادي شيمي اورغانيك عندي ما ندير بيها. هادا رياكسيون فيه دوزاج. on ajoute V égale à 20 000 d'acide lactique, CA3COOH, 2 concentration CA il y a de 10-2 A, VB égale à 5 ml d'hydroxyde de sodium de concentration 5-10-2 mol par litre. Le pH de mélange عندنا سيدي هو قالك هو 4. alors log de 0,6 هكذا. le taux d'avancement final de la réaction qui a lieu pour expression. زعما الدوزاج ديال لا ريلاسيون ديالها يا موان كا ليس بي اش افير. كيفاش كنجبدوها هنايا كنديرو الطابلو ديال اش ا مع اش او موان كيعطيني نورمالمون هي ا موان زائد اش 3 او بلس. هنايا سي ا في ا موان اكس فينال. هنايا سي بي في بي موان اكس فينال. هنا اكس فينال هنايا اون اكس. هادشي كيهمني انا. بغيت دابا هنايا عندنا سي ا في ا اش كتساوي ليا 2 10 موان 2 فوا 20 يعني هي 40 10 موان 5. وعندي سي بي في بي هي 5 10 موان 2 فوا 5 يعني هي 25 10 موان 5. دونك اكس ماكس هو سي بي في بي. داكوغ.
الوغ مي غنجيبو لإكس فينال قلنا اش او موان شنو عندنا اش او موان هي سي بي في بي موان إكس فينال على في أ زائد في بي ونضرب هادي في هادي غتجيني سي بي في بي موان إكس فينال إيكالا اش او موان فوا في أ زائد في بي نورمالمون قلتلك هذا خصك تكون حافظ العلاقة هادي هي ك أو ديس بي اش في أ زائد في بي دونك تو إيكال غتجينا هي هاديك اللي بغا منك أصلا كاع هي أن سي بي في بي على سي بي في هي أن موان تبقالك هي ك أو ديس بي اش في أ زائد في بي sur سي بي في بي دونك هي لا بروميير غولاسيون هادو دي غولاسيون كلاسيك عندنا هادو فيهم شي صعوبة ولا شي حاجة باش تقدر زعما تعقل عليهم فوالا لا كيسيون ultérieure عندنا قالك كالكول بي كا بي كا بالنسبة لاسيداكتيك عندنا معروفة دابا 78 لا ديمونستراسيون ديالها الثقافة العامة مهمة نورمالمون شنيا بي كا هي بي اش موان لو ديال ان موان سوغ اش إذا نجيو نكتبو هنايا عندنا البي اش نورمالمون شناهو بي كا بلوس لوغ ديال اش ديال ان موان سوغ اش هادشي ما كاع خصك دير في الكونكور بي كا هي بي اش موان لوغ ان موان هي اكس ماك هادي سي ا في ان موان اكس ماكس هادي هي بي اش ديال بلوس لوغ ديال اش سي ا في ا شكون هو اكس ماكس ديالنا بينا عليه قبيله هو سي بي في بي هادي هي 40 10 موان 5 موان 25 10 موان 5 سوغ 25 10 موان 5 تكون كتحسب بي اش عندنا هو 4 ياك يمكن جو نفيريفي لا فالور ديال بي اش بي اش هي عندنا عطاها ديجا هي 4 هي 4 غتجينا هي 4 زائد اللوغ ديال اش ديال 15 سوغ 25 هي 4 زائد اللوغ ديال اش ديال 3 سوغ 5 3 سوغ 5 هي كتعاود عندي هنايا اجا مولاي غتجينا تقريبا شحال اللوغ ديالها هي 0.6 هي موان 22 وي حتى هادي 3 سوغ 5 هي 0.6 هي 4 موان 0.22 هي 3.78 هذه هي البي كا اوكي مزيان Le nouveau exercice, on dissout une masse M égale 1,22 d'acide benzoïque C6H5COOH dans l'eau pour obtenir un volume V égale à 2 litres d'une solution aqueuse E de concentration C et de pH 3,25. La masse molaire est 122 واللوغ 5,55 يفصل فاصل 74 وهذه هي 10,75 5,62. Alors, le taux d'avancement final de la réaction d'acide benzoïque avec l'eau est égal. هذا السي شحال هي السي بعدا هي لا ماس ولا ماس مولير في الفوليوم هي 1,22 في إيكال 2 هذه هي 10 موان 2 سوغ 2 هي 5 10 موان 3 هنا هي تو إيكال كومبيان تو غادي تجينا هي 10 موان بي اش هي 10 موان 3,25 هي 5 10 موان 3 غادي مشات غتجيني بقالي هي 0,2 10 موان 0,25 غتجيني هي شحال هي 10 موان 0,25 عطاني 75 واخا زيد هي 0,2 هي 10 موان 1 0,75 هي 0
هي 0.2 ديسموال 10.75 هي 2 و10.75 هي 5.62 5.62 بجوج هي 11 إكل دنيا 0.11 داك جاي أنا هنايا ديسموال 2 هي هاديك. شكون هي لا غولاسيون اللي كاينة من هادي ديال كا بيان سور غتكون هي هادي عندنا معروف هادي un mélange V1 d'une solution comment dire